want your love, se dashnin time garant e ke. A din sa jam tu e ndjej, për ty sa herë jam dhe. Andiamo, oh, io. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ يا رب تكونوا بالف خير. رجعت لكم اليوم فيديو جديد على قناة حمودي MF. تحية طيبة كل من قاعد يشاهدني وكل من اشترك بالقناة، كل من طاني لايك، كل من علق لي تعليق خلوه مثله. اليوم ان شاء الله شباب جايب لكم شرح عن موقع ربح، مو بس بطاقة جوجل بلاي، ربح ايضا منتوجات تصلك الباب البيت، وموقع صادق 100%، وموقع يعني من زمان هو لحد هسه يدفع، وموقع شغال 100%. طبعا الموقع انا بصراحة انا اعرفه قبل، بس شوية كنت ناسيه يعني. بس احب اشكر الزميل الصديق منوعاتي ميوزك، هو اللي ذكرني بهذا الموقع. مثل ما تشوفون هذا تعليقه، كاتب لي: حبي حمود يشرح عن موقع اوفرونيه، اذا تجمع 800 جوهرة فقط تاخذ بطاقة جوجل بلاي 10 دولار. اتمنى تنزل شرح هذه لحتى يستفاد المتابعين وكمان يعطي موبايلات. فاليوم يا صديقي تدلل، وقلت لك أنا مثل ما وعدتك راح انزل بالفيديو السابق القادم، عفوا مو السابق، شرحنا هذا الموقع. فاليوم ان شاء الله يعني هذا الموقع فعلا فعلا موقع خرافي وموقع كلش سهل. تجمع فقط 800 نقطة تحصل على بطاقة جوجل بلاي 10 دولار، او اذا ما تريد بطاقة جوجل بلاي تقدر تشتري منتوجات وتصلك الباب البيت. ف يعني قبل ان ابدي بشرح هذا الموقع اتمنى تشتركون بالقناة وتفعلون جرس الاشعارات، وايضا لا تنسون اللايك. خلونا نوصل هذا المقطع 1000 لايك، اعرفكم قدها واعرفكم ما تقصرون. فخلونا نبدي بالشرح ونقول بسم الله. مثل ما تشوفون هاي واجهة الموقع. طبعا رابط الموقع راح تلقونه بالوصف، راح اتركه لكم بالوصف. بعد ما تدخلون على الرابط مال الموقع راح اطلع لكم هاي الواجهة. قبل لا يعني نبدي بالتسجيل نضغط هنا على هاي الثلاث خيارات مثل ما تشوفوها. طبعا نفتح الموقع من خلال متصفح كروم، وبعدها نختار هذا الخيار اصدار سطح مكتب، نضغط عليه راح يطلع لنا هاي الواجهة. انتو اذا طلعت لكم ما طلعت هاي الواجهة، اكو هنا هاي مكتوب login وهنا register، انتو اختاروا register حتى تطلع لكم هاي الواجهة اللي انا طلعت لي هسه. هاي الواجهة حتى تسجل بالموقع. هنا اول خيار هنا يطلب منك username، الاسم المستخدم، وهنا الايميل الخاص بك، خلي لك ايميل شغال حتى تصلك عليه البطاقة مال الجوجل بلاي، وهنا تخلي لك password، وهنا تعيد ال password، وهنا ترد تكتب لك الاسم الخاص بك. تمام. هسه يعني راح اسجل بالموقع وراح ارجع لكم ان شاء الله. عرفت هاي الخطوات وراح اسجل وارجع لكم. تمام شباب، بعد ما سجلنا بالموقع و طلعت لنا هاي الواجهة، راح اترك لكم يعني طبعا الرابط، مجرد انت تدخل على الرابط راح تحصل على 20 نقطة مثل ما تشوفون. الرابط مجرد تدخلون على الرابط يعني تدخلون على الموقع راح تحصلون على 20 نقطة. فهسه راح نجي بشرح الموقع بخطوة خطوة، تابع الشرح وياي للأخير. حتى نحصل على عدد النقاط، أو قبل أن نحصل على عدد النقاط خلونا نجي هنا هذا الخيار مثل ما تشوفونه، راح ندخل على هذا الخيار، هذا اعلان، نعطي close. تمام، راح يطلع لنا هاي الخيارات هنا، هاي فوق المنتوجات وهاي البطايق اللي احنا نريد نسحبها. فمثلا المنتوجات مثل ما تشوفون، ايفون 7، وعندنا يعني ايفون اكس، 64 جيجا بايت، يعني مثل ما تشوفون خل اقربها لكم. الايفون ب9200 نقطة، وعندنا ايضا، هواي منتوجات مثل ما تشوفوها، هاي سماعات مطورة حديثة ب500 نقطة، وهذا الشاحن، باور بانك. مثل ما تشوفون يعني هواي منتوجات تقدرون تشترونها من خلال هذا الموقع، والمنتوجات راح تصلكم الباب البيت. فاحنا حتى نختار البطايق راح نرجع ندخل على هاي القائمة مال البطايق. تمام، مثل ما تشوفون شباب عندنا هاي البطايق، عندنا بطاقة جوجل بلاي 10 دولار ب800 نقطة مثل ما تشوفوها، 800 فقط، 800 نقطة فقط. وعندنا ال15 دولار ب1100 نقطة، وال25 دولار ب1600، وعندنا 50 دولار ب2400 نقطة. طبعا الموقع صادق ويدفع لك يعني خلال يومين او باحتمال بنفس اليوم يمكن. تمام، عندنا ايضا بطاقة iTunes لاصحاب الايفون اللي شلعوا قلبي بالتعليقات، كل شوية اشرح لنا عن الايفون عن الايفون. هذا ايضا يدعمكم للايفون، وبامكانكم تسحبونها من خلال هذا الموقع. ادخل على الموقع يمك واسحب البطاقة من خلال هذا الموقع. عندنا ال iTunes هم كذلك 10 دولار ب800 نقطة. فاحنا هسه شفنا البطايق، بعد ما شفنا البطايق مال بطاقة Google Play وال iTunes، راح نجي على كيفية الربح. راح نجي هنا على ال Earn Coin مثل ما تشوفوها. راح ندخل على ال Earn Coin، ننتظر شوية. تمام، عندنا هنا download app، هاي تحميل تطبيقات، وهاي تسوي تنزل منشور على الفيسبوك وتحصل على 10 نقاط، وهنا عندنا رابط الدعوة. فاحنا ندخل على download app، تطبيقات. تمام، مثل ما تشوفون عندنا هاي التطبيقات، هاي مثل ما تشوفوها نحملها ونحصل على 50 نقطة أو 25 حسب ما هو يطلب منك. download country، download top country. المهم يعني مثل ما موجود، أخاف يعني شوي بالإنجليزي. تمام، مثل ما تشوفون هاي التطبيقات اللي موجودة. فخلونا بعد ما خلصنا، بعد عندنا هنا هاي الأخرى ال Earn Games. أيضا عروض نقدر نحصل منها هاي النقاط، مثلا تشوفون 27، 33. فاحنا راح نرجع على task 1، راح ننتظر شوي يحمل. هسه غير يحمل، والله شلع قلبي. تمام، مثل ما تشوفون شباب عندنا هنا، تمام، عندنا هاي هنا يطلب منك يعني الخطوات وهنا النقاط. فقبل لا ادخل لكم عليها خلونا نشوف، عندنا هنا 34، وهنا عندنا 80 نقطة، وهنا 17، وعندنا هواي نقاط موجودة، 45 و79، وهواي عروض. وهاي شوفونه ال load more، يعني قاعد يحمل العروض. فاحنا حتى نحمل النقاط راح نجي وندخل على مثلا ندخل على هاي اللي تشوفوها. تمام، هاي هنا هسه شي يريد من عندنا؟ والله ما اعرف شيء. المهم راح ندخل عليها، ترجموا واحد انتم يمكم، واذا طلع خطأ بترجمتي بعد مو تعيبون علي. تمام، هسه راح ندخل click allow. تمام، هاي عروض تطبيقات انت تحملها وتحصل على النقاط مثل ما تشوفوها. هسه حاليا ايش طلعت لنا هاي؟ المهم شباب، مثل ما تشوفون هاي راح يحمل لنا عروض، واحنا ما نريد نحمل، احنا نريد نرجع للتطبيق ونكمل شرح. فمثل ما تشوفون كلش سهل العمل على هذا التطبيق، تطبيق هو لزقت بالتطبيقات، العمل على هذا الموقع. مثل ما تشوفون هنا نسجل، وهنا هاي العروض كلها بإمكانكم تربحون منها. عندنا ايضا شغلة مهمة راح وعندنا هنا ال create videos، هاي تشوفوها راح ندخل عليها. هاي اعتقد مشاهدة الفيديوهات. ها ايه، هاي لاصحاب القنوات اللي على اليوتيوب، بعد ما يعني يدخل على هذا الخيار، بعد ما مثلا يشرح الفيديو راح يخلي الرابط هنا، رابط الفيديو مالته، ويضغط على ال add، راح تجي يمكن ايش قد مكتوب، هو ما ذاكر ليش قد يحصل يمكن على. يعني والله ها ايه 100 coin يحصل، او اعتقد من 100 coin الى 1000 coin خلال الزيارات. فعندنا اكيد الصراحة تقولون هو راح يستفاد، لا عمي انا ما استفاد، انا مو بحاجة التطبيق. وعندنا هنا ال invite friend، هذا اهم شي راح ندخل عليه هسه حاليا. بعد ما ندخل على هذا الخيار هنا، هذا الرابط your link، يعني هذا يعني الرابط الخاص بك، هذا هو اللي تشوفونه، هذا الرابط انشروه يعني لاصدقائكم وانطونا يعني انشروه على الفيس او غير شيء. كل شخص يدخل من خلال هذا الرابط تحصلون على 20 نقطة، وهو ايضا يحصل على 20 نقطة. ف ان شاء الله كان هذا الشرح عجبكم، وان شاء الله استفاديتوا منه. واذا استفاديتوا من هذا الشرح انطوني like واشتركوا بالقناة وفعلوا جرس الاشعارات، وخلونا نوصل هذا المقطع الى 1000 like، واعرفكم تقدها وما تقصرون. وبالختام كان معكم حمودي من قناة حمودي MF، تقبلوا تحياتي، في امان الله. I want your love، se dashnin time.